طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. نظام الإنذار بيتكون من لوحة وكاسر زجاج وكاشف وسرينة صوتية. هذا كاسر الزجاج وهذه السرينة صوتية وضوئية في نفس الوقت، وهذه اللوحة وكاشف بيكون جوا الغرفة. بعد شوية نفسها الكاشف. هذه اللوحة نقوم نشغل النظام بتاع اللوحة، الزرين اللي بيكونوا ده بيشغلوا اللوحة. اللوحة بعدها بتبحث في المدرسة كلها، بتعمل سيستم بتدور على المدرسة، في أي مشكلة بتكون ظاهرة، ما في مشكلة إذا خلاص الوضع طبيعي جدا. نقوم نعمل تجربة. ده كاسر زجاج اسمه كاسر زجاج أو استدعاء يدوي، بحط استدعاء يدوية. في الحالة دي مثلا أنت جيت داخل المدرسة ولقيت أحداث موجودة، بدك تستعمل يدوي، بتقوم بتدوسي فيها، بقوم بدي لوحة إزعاج، كل المدرسة تعمل إزعاج. نقوم نسكر الجرس لو كان المزرعة مفاجئة، نسكر الجرس من الزر الأزرق، نسكر الجرس من الزر الأزرق، نسكر الجرس من الزر الأزرق بحيث إنه الصوت ما يزعج الناس، لأنه ده استعمال يدوي، استعملتيه يدوي. يعني بعد دقة الصوت بتوقف الصوت، وبعدين بتقوم تعاين هنا في السطر اللي فوق ده، بديك الرقم. اداني 004 4 وين؟ الورقة وين عندك؟ بصور فوق. اداني رقم 4، بقوم في الداتا بتاعتي بشوف رقم 4 ده. رقم 4 بالدور الارضي جاني كاسر الزجاج، هذا هو كاسر هذا. بنقوم نشيل كاسر الزجاج. عندنا له مفتاح، هذا المفتاح عنده اتجاه هنا، بنقوم الخطوط دي شايفها معناها مضبوطه، بنقوم ندوس نرجع لوضعه الطبيعي. علشان نرجع اللوحه لوضعها الطبيعي واللون الاحمر ده يروح لانه فير، نعمل ريسيت للوحه. اختفت المساله. تمام. اوكي، هذا نظام اللوحه. اذا حصل جرس مفاجئ لاي سبب من الاسباب، حصل جرس مفاجئ يعني في كاشف شم بخور او عطر او فعلا في حريق في الموضع، بيجي جرس مفاجئ، مجرد ما جرس مفاجئ بتقوم تزيد الزر الازرق ده بيسكر الجرس عشان الصوت.